لولاك يا شهر الثوار المضمرة، لولاك يا شهر الثوار المضمرة، ما أتى الاستقلال منتصرا. بمجدك الهامات قد رفعت إلى قمم العلا عزا وتفاخرا. رفعت رايات الجهاد عالية، والمجاهد هلل فيك وكبرا. نزعنا لباس الذل ومحونا الأسى، نزعنا لباس الذل ومحونا الأسى، حينما رأينا ظلما ومنكرا، حينما رأينا ظلما ومنكرا. الشهداء لو كانوا بيننا وسألونا بماذا سنجيبهم؟ أنتم أبناء الجزائر، أنتم نتاج الاستقلال، أنتم أحفاد الشهداء. لو سألوكم عن العالم، عن الوطن، ماذا ستقولون؟ لو سألوكم عما فعلتموه في 56 سنة، بماذا ستجيبون؟ بالأقوال أم بالأفعال؟ لو سألوكم عن لغة الضاد، لو سألوكم عن لغة الضاد، فبأي لسان ستجيبون؟ لو قالوا لكم نحن دفعنا حياتنا ثمنا لكم لكي تعيشوا وتنعموا بنسمات الحرية في هذا الوطن، في هذا الوطن الذي يسمى الجزائر، وأنتم ماذا فعلتم؟ ماذا فعلتم؟ بماذا ستجيبون؟ بماذا ستجيبون؟ بماذا ستجيبون؟ قد طوى عقرب الزمان دهرا مضى، جوه لصفو الحياة معكرا. لولا زمانك ما قهرنا أعداءنا، وكنت لكيد الخائنين مكسرا. عهدناك أن نركب الصعاب مضية، وعقدنا العزم أن لا نعود إلى الورى. قد كفكف صوت الرصاص دموعا جرت، وأزال شبح الخوف لما طغى تجبرا. مددت يد العون للضعفاء نصرة، وهدمت حصن الظالمين الفجرا. سيسألونكم ويقولون لكم نحن حرمنا من النوم، من اللعب، من الطفولة، من الدراسة، من الشباب، من الزواج، من الأبناء، من الأمهات ومن الآباء. وأنتم من ماذا حرمتم؟ من ماذا حرمتم؟ نحن مشينا في ظلمات الليل بآلام الجوع، بآلام العطش، بآلام المرض، حفاة عراة، ليقال لنا جزائريون، جزائريون ونفتخر، جزائريون ونفتخر، جزائريون ونفتخر. وأنتم ماذا ستقولون؟ نحن أخذنا علما سقي بدمنا، كنا نحضنه، نشمه، نخبئه، فماذا عنكم؟ فماذا عنكم؟ لبست ثوب العزة والمهابة حلة، فبدا منك الحياء تسترا. قد مد بصر الزمان بعينه، فاختارك أن تكون للشعب محررا. فأنت البطل المغوار في ميدان الوغى، وأتيت بذيل الغاصبين مجرجرا. قد طأطأ الخائبون الرؤوس خانعة، والمستعمر فيه قد دحرا. لقد كتب التاريخ عن أسود أبت إلا أن تكون في الميدان جبابرا. فمنهم من طلب الشهادة غاية، وقد كان لنيلها مصرا وصابرا، وقد كان لنيلها مصرا وصابرا.
سأقول لكم وأنا من هذا الجيل، سنرفع الراية فلا تحزنوا فأنتم الأعلون، فلا تحزنوا فأنتم الأعلون، وأن الجزائر لا تزول بزوال رجالها، والجزائر لا تزول بزوال رجالها. لبيك يا شهر البطولة والفدا، قد كنت لحصونهم زلزالا مدمرا، أعطيت درسا للشعوب بأسرها، فصرت لغزا للعقول محيرا، لك المجد والخلود مفخرة بهذا النصر العظيم مؤزرا، فحزت سبق الرهان جائزة من بين الشهور نجمك قد ظهرا، فأنت سحاب غيث حملت أفراحنا، فحللت علينا بالبشائر ممطرا، أقبل إلينا يا شهر البطولة شامخا، وعد بالذكريات مجددا ولا تتأخر. أعترف لكم أننا أنانيون، استغلينا حبكم تضحياتكم، أعترف لكم أننا خيبنا أحلامكم آمالكم فينا، وأنتم ضحيتم فداء الوطن، فداء الشرف، فداء العزة، فداء الكرامة، فداء لغة الضاد من أجل أن نعيش. ودعت أمي ومعرفة كيف شفتها كعيون، هيدا الوداع اللي خفت آخر وداع يكون، ودعت أمي ومعرفة كيف شفتها كعيون، هيدا الوداع اللي خفت آخر وداع يكون، واحضنتها وحامل معي روحي على كفي، تركتها وقلت يا مدمعي هالقد بكفي، والموت نادانا تعو عم تنجن حين اطلعوا، ودياركم جن بسمع عالدار مش رح ترجعوا، هبت بقلبها عاصفي ابن الحلو وينو، وموج البحر حاج الصفي ما بينها وبينو، يا بحر نب لبنان ليت السفر ما كان، يا بحر نب لبنان ليت السفر ما كان، قلنا حبايب فيك رد على الشطان، محن قلبك عاهل عم ينطروا ردك، فقد الحبايب مش سهل مدلنا يدك، صعبين ايام الجفن والدمع بحرامه، الميت بدون الدفن بيضيع اكرامه. عشقنا فيك الجمال وجمالك فاتن، من سحرك كاد الجمال أن يسحر، فأنت الضياء للنور يستضيء به، فرأى منك النور الضياء منتشرا، فأنت طيف من الخيال حلمنا به، أم أنت نسمة ريح كسحابة عابرة، بل أنت أسطورة في التاريخ خالدة، ستبقى فيك الشعوب مذكرة، لله درك من شهر سعدنا به، ويبقى تاريخك للأجيال مسطرة. لكننا سنقول، وليس بكل لغات العالم بل بلغة الضاد، عشت وعاشت أيامك بهجة، ستبقى للتاريخ عقدا مكررا، افرحي يا جزائر، افرحي يا جزائر، وارتقي للعلا في هذا الشهر العظيم نوفمبرا.